السلام عليكم. اهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج هاوي فانتازي. حلقة النهاردة حلقة حصاد الاسبوع ال27 من الدوري الانجليزي الممتاز. الاسبوع ال27 بدأ بمباراة مانشستر يونايتد وبورنموث. الكل كان متوقع ان مانشستر يونايتد يقدر يعمل نتيجة كبيرة جدا قدام بورنموث، خاصة ان مانشستر يونايتد لسه متوج بكأس الاتحاد الانجليزي الاسبوع اللي فات. ورغم ان مانشستر قدر يتقدم في النتيجة عن طريق ماركوس روخو، الا ان جوش كينج قدر يعود في المباراة ويسجل جول من ضربة جزاء. لكن المفاجأة الكبيرة جدا كانت تضييع زلاتان ابراهيموفيتش لضربة جزاء عشان تطلع المباراة 1-1. ننتقل على الماتش اللي بعد كده، ماتش ليستر سيتي وهال سيتي. ليستر سيتي بيواصل الصحوة اللي بدأها قدام ليفربول في الاسبوع اللي فات، وبيحقق نتيجة كبيرة قدام هال سيتي 3-1. وقدر فاردي انه يعمل اسيست جون من التلاتة، وقدر محرز انه يسجل جون عشان يساعدوا فرقتهم ليستر سيتي ان هي تعود بقوة للدوري الانجليزي. لان ليستر سيتي اللي كان بيلعب طول السنة اللي فاتت دي ما كانش فريق بيلعب في الدوري الانجليزي الممتاز، كان فريق بيلعب في دوري درجة تالتة او رابعة او خامسة حتى في اي منطقة تانية غير انجلترا. لكن ليستر اللي لعب قدام ليفربول واللي لعب قدام هال سيتي فريق فعلا بيلعب في الدوري الانجليزي الممتاز، حتى انه كان ممكن يكون بطل الدوري الانجليزي الممتاز السنة اللي فاتت. وكده قدر ليستر ان هو يواصل صحوته ويواصل الصحوة اللي بيحاول بيها انه يهرب من شبح الهبوط. ننتقل على الماتش اللي بعد كده، ماتش ستوك سيتي وميدلسبرا. كنت توقعت في حالة التقديم ان ستوك سيتي يقدر يعمل كلين شيت قدام ميدلسبرا، وبالفعل قدر ستوك سيتي انه يعمل كلين شيت، وقدر ارناتوفيتش انه يسجل جونين اللي جابهم ستوك سيتي، وقدر بيتر كراوتش انه يعمل اسيست جول من الجونين عشان تطلع النتيجة 2-0 لصالح ستوك سيتي. ننتقل على الماتش اللي بعد كده، ماتش سوانزي وبيرنلي. ماتش سوانزي وبيرنلي كانت مباراة جميلة جدا، والنتيجة خير دليل على الكلام ده. قدر يورنتي انه يسجل جولين من الثلاث اجوان اللي جابهم سوانزي، وقدر اولسن اللي يسجل الجون الثالث، وقدر سيجتسون انه يواصل تألقه ويعمل اسيست جون من الثلاثة. لكن الحاجة المميزة جدا اللي كانت في المباراة ان قدر جراي انه يسجل الجونين بتوع بيرنلي اللي كنت رشحته في اختيارات اللعيبة من نادي بيرنلي عشان تطلع النتيجة 3-2 لصالح سوانزي. واكيد ان سوانزي محتاج كل نقطة في المرحلة اللي جاية عشان يحاول يهرب من شبح الهبوط. ننتقل على المباراة اللي بعد كده، مباراة واتفورد وساوثهامبتون. مباراة الاسبوع بجدارة، مباراة مليئة بالاهداف، 7 اهداف، وكانت مباراة ممتعة وجميلة جدا، ولغاية الدقيقة الأخيرة مكناش عارفين مين اللي هيكسب المباراة. ساوثهامبتون قدر يرجع في المباراة رغم ان هو كان متأخر بنتيجة 1-0 عن طريق تروي ديني في الدقيقة 4. قدر يرجع ساوثهامبتون ويسجل 4 أهداف، وقدر ريدموند ان يسجل جونين من الأهداف، وقدر جابرديني ان يواصل تألقه ويسجل جون عشان تطلع النتيجة 4-3 لصالح ساوثهامبتون. ننتقل على المباراة اللي بعد كده، مباراة ويست بروميتش ألبيون وكريستال بالاس. كريستال بالاس بيواصل الصحوة وبيواصل تحقيق النتائج الجيدة، وبيواصل كمان تحقيق كلين شيت لمباراة تانية على التوالي، خاصة وان هي قدام فريق قوي زي ويست بروميتش ألبيون في ملعبه. قدر كريستال بالاس انه يحقق نتيجة كبيرة ويفوز 2-0 على ويست بروميتش، واكيد ان كريستال بالاس محتاج ال3 نقط دول في الصراع على الهروب من شبح الهبوط. ننتقل على المباراة اللي بعد كده، مباراة ليفربول وارسنال. ليفربول لغز الدوري الانجليزي الممتاز بكل جدارة. ليفربول بيحقق نتائج كبيرة جدا قدام الفرق اللي بتنافس على اللقب، وبيحقق نتائج غريبة جدا قدام الفرق اللي في النص التاني من الدوري، ومحدش قادر يعرف ايه سبب المشكلة دي ولا حتى ايه علاجها. ليفربول بعد النتيجة المخيبة جدا قدام ليستر سيتي في الاسبوع اللي فات قدر انه يحقق نتيجة كبيرة جدا قدام منافس قوي زي ارسنال ويفوز عليه 3-1. ومش بس الفوز، ليفربول قدم مباراة جميلة جدا وممتعة جدا، ومباراة تليق فعلا بفريق كبير زي ليفربول. ننتقل على الماتش اللي بعد كده، ماتش توتنهام وايفرتون. ماتش توتنهام وايفرتون ممكن نعتبره ماتش صراع الهدافين ما بين هاري كين وروميلو لوكاكو. قدر هاري كين انه يسجل جونين ويتقدم لتوتنهام، لكن روميلو لوكاكو قدر يرجع لايفرتون ويسجل هدف في الدقيقة 81. ورغم ان ديلي الي سجل جون لتوتنهام في الدقيقة 92، الا ان فالنسيا قدر يسجل الجون التاني لايفرتون في الدقيقة 93. ورغم كده خلصت المباراة بفوز توتنهام 3-2
عشان توتنهام يستمر في مطاردة المتصدر تشيلسي. ننتقل بعد كده للماتش اللي بعد كده، ماتش ساندرلاند ومانشستر سيتي. ساندرلاند حاول انه يسبب بعض المتاعب لمانشستر سيتي، لكن اجويرو قدر يسجل الجون الاول لمانشستر سيتي في الدقيقة 42 عشان يرجع لمستواه القوي اللي الكل كان عارفه عن اجويرو في السنين اللي فاتت. والمستوى ده هيخلي ناس كتيرة جدا تفكر ان هي تجيب اجويرو في فرقها في الفانتازي. وبعد كده ساندرلاند استسلم تماما للمباراة، وقدر ثاني ان يجيب الجون التاني لمانشستر سيتي عشان تنتهي المباراة 2-0، وبكده يصعد مانشستر سيتي للمركز الثالث في الدوري. ندخل على الماتش اللي بعد كده، ماتش ويست هام وتشيلسي. كنت نصحت الناس في حالة التقديم ان هي تبدأ تبيع ايدن هازارد وتبدأ تجيب لعيبة ارخص منه في الوسط، لكن ايدن هازارد بيثبت ان انا كنت غلطان ويقدر يجيب الجون الاول لتشيلسي في الدقيقة 25، وفي الدقيقة 50 قدر كوستا انه يجيب الجون التاني عشان يرجع مرة تانية للتهديف في الدوري الانجليزي. وفي الوقت اللي كانت كل الناس اللي عندها مدافعين من تشيلسي وانا منهم بنستعد عشان نحتفل بالست نقط الكلين شيت، قدر لانزيني انه يجيب الجون الاول لويست هام في الدقيقة 92، وبالنتيجة دي قدر تشيلسي انه يفوز 2-1 على ويست هام ويعيد الفرق في الصدارة مرة تانية ل10 نقط. ننتقل للمباراة الأخيرة في أسبوع الدبل جيم ويك، مباراة مانشستر سيتي وستوك. جوارديولا ما تقدرش تتوقع هيلاعب مين. النهارده جوارديولا ريح ستيرلينج وريح ستونز، ودي كانت خيبة أمل كبيرة لكل الناس اللي عندها الاتنين لعيبة دول. مانشستر سيتي نزل من أول المباراة وحاول بكل الطرق إنه يفوز بالمباراة دي عشان يقدر ينفرد بالمركز التاني، لكن ستوك قدم أداء دفاعي كبير وقدر إن هو يحتوي كل هجوم مانشستر سيتي عشان تطلع المباراة بالتعادل 0-0، وبكده مانشستر سيتي ضيع على نفسه فرصة كبيرة جدا للانفراد بالمركز التاني في الدوري. أكتر لاعب تم شراؤه في الجولة 27 كان أجويرو. أكتر لاعب اتعمل كابتن كان إبراهيموفيتش. أكتر لاعب جاب نقط كان تاديتش ب16 نقطة. الناس اللي بتتفرج على الحلقة دي ياريت تقول لنا جبت كام نقطة الأسبوع ده، وهل كنت عامل سالب ولا لأ، وإذا كنت عامل سالب كنت عامل سالب كام، وياريت كمان تجاوب لنا على الأسئلة التقليدية بتاعتنا. مين هو أكتر لاعب كنت حاطط عليه أمل ومجابلكش نقط زي ما كنت متوقع، ومين هو أكتر لاعب جابلك نقط أكتر من اللي كنت متوقعها، ومين هو أكتر لاعب كنت حاطه على الدكة وجاب نقط خلتك تندم إن أنت كنت حاطه على الدكة. بالنسبة لي أنا فريقي جاب 84 نقطة، كنت عامل -8. فريق الصفحة جاب 77 نقطة، ما كانش عامل ماينس. أكتر لاعب جاب نقط أقل من إن أنا كنت متوقعه كان ماكولي. اللاعب اللي جاب نقط أكتر من اللي أنا كنت متوقعها كان ساني. واللاعب اللي كان على الدكة وجاب نقط خلتني أندم إن أنا كنت حاطه على الدكة كان باتريك فان أنهولد الأسبوع التاني على التوالي. ناخد بصة على نتائج دوري فانتسي الصفحة للأسبوع 27، وناخد بصة على ترتيب جدول الهيد تو هيد بعد نهاية الأسبوع، وأخيرا ناخد بصة على ترتيب جدول الكلاسيك ليج بعد نهاية الأسبوع. بكده تنتهي حلقتنا من حصاد الأسبوع 27 من الدوري الإنجليزي الممتاز. ياريت لو كانت الحلقة عجبتك تعمل لها لايك وشير. إذا عندكم أي سؤال أو استفسار أو اقتراح ياريت تتواصلوا معانا إما في الكومنت سيكشن تحت الفيديو، أو إذا حابين تتواصلوا معانا على فيسبوك أو على تويتر أو على جوجل بلس، هتلاقي كل الروابط في الديسكريبشن. شكرا لكم ونلتقي في حلقات أخرى قادمة.